يابا اسمع اسمع امي شو بدها. ايش بدك يما؟ 2300 شيكل. ليه ليه؟ بس اسمع مني انا طبعا. مني مش منك. بس لشو يما؟ مش انا بكبر لكم الصفحة وبعمل معاكم story هات؟ كيف؟ مش بكبر لكم الصفحة وبعمل معاكم story هات؟ بلشنا تأمين جماهير. والله هذا صوتها لحاله بدها 3000 شيكل، هاي تبين وجهها بدها 15000. مش بدشر شغلي؟ كيف؟ مش بدشر شغلي وباجي؟ بدشر شغلها. هون معها حق، معها حق، معها حق. بدشر شغلها، لان انت مش فاهم شو امك بتشتغل. شو؟ شايف هاي السكك ال train؟ هاي القطارات هاي مش بتطلع على السكة؟ امك اللي بتزيت الحديد. يعني امك اذا بتزيتش الحديد يوميا كل الترينات بتدهور. مجبور تدفع لها. انا وقفت شغلها. طب اقعدي واسكتي بالقوة بتطبخي لنا. نوقف شغلنا. اقعدي على السكت. على السكت. لما نناديكي عشان الفيديو احنا بنريحك، يعني شو اوقف شغلي؟ تفتح حالك ابواب المغصة. احنا بنريحك 15 دقايق، يعني انت لازم تنبسطي.